الحمد لله الحمد لله رب الأرباب ومسبب الأسباب جاعل الدنيا دار التكليف والاكتساب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الذات والصفات، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الموجودات، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أفضل الصلوات وأزكى التحيات. أما بعد فيا أيها الناس، عليكم بإصلاح المعاش والمعاد، فالأول بإجمال في الطلب ثم توكل على رب العباد، والثاني بامتثال الأوامر والاجتناب عن المناهي بالاهتمام والاجتهاد. واعلموا أن طلب رزق الحلال فرض، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلب الحلال فريضة بعد الفريضة. وقال عليه الصلاة والسلام: اذهب فاحتطب وبع. ثم قال: هذا خير لك من أن تجيء المسألة نكبة في وجهك يوم القيامة. وقال ابن مسعود رضي الله تعالى عنه: إني لأكره أن أرى الرجل فارغا لا في أمر دنياه ولا في أمر آخرته، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعناه وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك ورؤوف رحيم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل بالحق بشيرا ونذيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر رضي الله تعالى عنه، وأشدهم في أمر الله عمر رضي الله تعالى عنه، وأصدقهم حياء عثمان رضي الله تعالى عنه، وفاطمة سيدة النساء أهل الجنة رضي الله تعالى عنها، والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة رضي الله تعالى عنهما، ورمزة أسد الله وأسد رسوله. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله في أصحابي لا تتخذهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم، وخير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين بالإمام العادل ذي القوة القاهرة والسلطة الظاهرة على الكفرة الباغية، واغفر اللهم لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وجل وأعم وأتم وأكبر، والله أعلم بما تصنعون.